بوك ستوب انشئت سنة 1992. فيكتور مانجينج بارتنر بوك ستوب. فيك تخبرنا اكثر عن الشركه تبعكم وشو بتعمل؟ بوك ستوب انشئت سنة 1992. نحن بلشنا بلبنان مع مجرد لايبرري، بعدين وي ايفولوتد لكوبي سنتر وبرنتنج سنتر، وصار عندنا الوكالات اللي اهم وكالات اللي هي كلها around the printing business، outdoor indoor sublimation. بهذا المعرض اللي هو بروجكت ليبانون اللي هو اكثر للاركيتكت للانتيريور ديكوريتورز، عم نعرض البرودكت اللي هو بهمه اللي هو فور سبليميشن برودكت اللي هو كرومالوكس مسافه، اللي هو بيعطيك الشيب او بتقدر تشتغل فيه كل الشيبس اللي انت بدك اياها، بيرن بروف، ووتر بروف، سكراتش بروف. هيدي الترند اللي رح يكون للفيوتشر. نحن دائما بنجرب كبوك ستوب وبلبنان نكون من الدول السباقه تتعرض تقدم كل شيء بيطلع جديد. كيف كان وجودكم فعليا ببروجكت ليبانون؟ هيدي مش اول مره لنا ببروجكت ليبانون، نحن صرنا من بروجكت ليبانون اكثر من 10 سنين، وكل سنه نحن بنلاقي بروجكت ليبانون من اهم المعارض اللي بتنعرض بلبنان، اذا مش اهم، لانه الفيدباك اللي بنلاقيه ببروجكت ليبانون ما فينا نلاقيه بغير معارض بتنعرض بلبنان. سو نحن بنعتبر انه if we miss project Lebanon we miss having our product marketed in Lebanon. ثانك يو لك، نورتنا على بوكسينج مينا، وبتمنى لكم التوفيق وان شاء الله نشوفك بالنسخ القادمه من بروجكت ليبانون. Thank you very much.